يشعل وجاجيح نتمس دق وطاس نتو دار نتمورت القبيل في مس في كلاس وزكزاو ذو قران الطاس من الخسارات إديلان تيجونا نزمور أجرور تنقلين المال ذوين النطن لان تكرا نتو دار عند ثيمس في كلاس ترويحين إذا ثنريحهم ربي دفير نتو غيثا إمزدان تمورث دوكلن أمية والنفوس يليون زوشو إعيون والذي مزداغ نتغيوان تنيت اسماعيل زدين ثمغلي مسفهما غاف يوث نتيجاوث عند الجمعان أتصن الخير أما التاولا أمان إسنسا ذفير نسالي لشغالي رزن غرسناث نتو الدار يلان ذقوا غير نبقيث تدرت أسيف من الجمعة إلين يتغيوانت نبربشا تدرت مقرانت يتسافرون يتغيوانت أميزور كثير ظن يدسن التص نتنجيوين إن القوض أما سكتما نيمز داغين طرون ناس سكتما نيوزيون يرزن الغرصان ديجا إيما يا فلاش الديجا الحمد لله ولاش إيما وين كان لي بلوز امبورطون فوالا وما كنتش واحده نرش ديجا كريكولتور شعل دي موتو بومب برغان الزوطه تمغي ان شاء الله تمغي شعل دي موتو بومب ببري واحد الشاج موتو بومب برغان دونك باسكو نعدل كيف تصدق الغله الفلاحه شحال من البحريه الرمان توشا اي شعل دي ترويه فلفل مشحلون La semaine où la commune les associations, vous nous avez rendu l'âme après cette catastrophe. Comme ça, c'est le geste humanitaire que vous avez lancé. Allah يجازيكم بالخير parce que le Houkouma est absent, l'État est absent, personne nous a secourus. Ni les services de sécurité, ni les services de la protection sociale, ni même les autorités locales, ils ont marqué leur absence durant ces 3 jours de fournaise. Voilà, c'était comme ça. الزول في الاول خليكم واحد لاسوسياسيون كبيره اول تقدر تطلع كانوا سمدو كان ويت سمع لكن اللي غنشوف يسونا تقدر تطلع لا سلابا نوين تنمير تمقرط في معاونه غير تويما كاهي لكن توالم في الدار القبايل نطرب ستمسايا يقلانو السنايا واذا كيموت اسنيني سنسيو الرحمه السيئ يموت ناس ندش يا ربي الشفاء ان شاء الله داش راهم الدنيا افوس دفوس تاعكم تزاينات سيفسوس. الحمد لله on est très content اقلاك تقدر تمقرانت finalement là je constate c'est une zone sinistrée il faut vraiment ravager الدعوه سنصوتينا ميساج ويت مثلا ذا هكلا ديال سن اون كوريون نوس الدرا تجميد غني يتسمع المره يبدل يتسمع المره ils ont contribué voilà الخيرات حيتفكا اوني لا جوسكو با قلاغي تقدر تمقرانت لا ولايه البدايه فريمون اللي ربي يدسن اللي ربي تمورت القبيله ندملن ودي فكر بالخير ذات مثلا نبدا نروح ودي فكر بالخير الجزائر كويت نسى رمض الخير سوى الخير راه يقيم انا دونك الزول الاول اقلا تقدر تمقرانت كغيوات الاميزور دونك ثورة من ملي كان نروح سكيوت تدرت ذاك بربشا donc c'est la deuxième caravane donc nous sommes les caravanes effectivement c'est une région très touchée par des feux de forêt c'est des feux de العجب ماشي ديال لي قبل ومذان دونك نكوني باسكو نوالا باللي كي بوزوان نوساد اون اد باش نعاون يمدوك النوض مثلا غير كزدان داك كثر ماري غيواني كلام دايا كوتي العباد يبان يفرحهم دونك لي لون بوبولار يدير لنا ان بو بارتو اون كابيلي الى قاد يكمل باسكو ميم سي ثورة سي دي تروك دورجونس مي يبان يدخل لي سينيستري بعد وإذا كي قلنا
وتوشيني خامن نسن دونك الى قاسن دي كانيوت الى قاسن دي مويان الى قاسن تي معاونا سير زاد باش بور لا ريستوراسيون اللي خامن نسن باش تنرن سي خامن نسن باسكو خير العباد هوجرني خامن نسن اي سون انستالي ان بو بارتو اما لي زيكول لي سونتر كولتوريل مي لي انفراستركتور دي كومون il est touché par les incendies. Un point très important, il va même les les comités de village, ils sont dépassés parce que c'est différent. Donc il y a beaucoup de victimes. Il a les cellules de crise. Un travail important pour repérer les sinistrés, pour repérer les gens touchés. Les localités parce que dans un village de Barbacha nous fait que personne n'a d'indina et pourtant les feux un peu partout donc اسنيني غيم دوكلنا باسكو يمكن لقيت نسمك فيه باللي ثاغيوانت لو بي ا بي سي يقدر ثغري يثدوك لي وين نيغلاندينا لي اسوسياسيون لوكال ادرا نفاد ثغري لاسوسياسيون تي معاونا نوغدير تدار تقديم نتاع العنان فيه افا اي تايسيو ثيغراثين دونك زمر غادي نير بريسك لا ماجوريتي دي اسوسياسيون نيت سماعل زدين تغلل زدين تم كسقرن تاعكم باش نجمع الخير يد ناس اون ديوي فيك اسبيرون بيان كي ندير لي لون دو سوليداريتي هذيك كمل بلاص تورا على بريدونس الى العباد دعوا السن يدوف سو موبيليزي كراني يديكر ان ديبار دو فو الى العباد يموبيليزين باسكو لي كومون لا ماجوريتي دي كومون ولسعنتو لا لي بوين دو بروتيكسيون سيفيل Donc une autre fois, أسنين ثان مرتن سنين مزدغني تسمعها، il est acteurs associatifs, il a يبدأ يذكرني يدعونن، espérons bien que les longs populaires هذي يكمل وهذي ينرني pour faire face à beaucoup de crises يدي تنرني سكوت أروايد ثان مرتن.